ما قتلت عايشة، كذب. صدقني يا مولاي أنا بريئة. أنا ليش لحتى أقتلها؟ أنا صح هددتها ما بنكر، بس ما قتلتها. بترجاك لا توقف مثلهم ضدي. مولاي، بهالسرعة صدقت إنه أنا مجرمة؟ وقت رحت على غزواتك وكنت حامل ساووا فيني كتير شغلات، بس أنا تحملت. أنا بهالوجود ما إلي غيرك، والوحيد اللي بعشقه. اطلع بعيوني اللي بتحبهم بتعرف إنه أنا بريئة يا مولاي. شو بحلف لك يا مولاي، ما دخلني بهالموضوع، مو أنا القاتلة.